شريت 300 وما قلت نشري جوج. على حسابي شوف يا محمد صافقتي هو اللي يجلس هنا المجبر تيني الحمد لله لا سلمان خلي نتواصل مع العماريين سلمان خلي
Siete la sabatina? لا لا عمي اذا شي حاجه عايزه لنا برشلونه علي علي هاي انا قلبي ايوه صليت يا خالد حسين نهار ولا وين؟ بس ما تعرفش السيمانه يمشي في حاجه
سيف الدين تعامل معاهم فطروا هودوا قدامكم كلهم سكتوا شي هذا الحمد لله مش عصوان انت دابا وليتي لك 5 وقل اللي كنت باقي صغير حق دابا راك اب واخا ما عندك كاع ما عندك شي بحال هما حاصله كتحس عندك الفكره الانسانيه ديالها الفكره حب الله حب الله بقيتي عندي قال لما كيكون قالت شنو هذا؟ شنو؟ لا ما سكتي اجي Porceras, ¿sabes cuánto, madame? ¿Sabes cuánto? Porceras, oye. ما عرفنا مازال ما تصنعش